العمر إلك يا بطل. لما قلت إنه واحد منا رح يقعد على كرسي القيادة فكرت إني رح أكون قده. فكرت حالي بقدر دير هذا الفريق وكنت جاهز. بس لما خسرت فريقي بعد هاي العملية عرفت إني ماني قد هالمهمة منوب. يلي ما قعد على هداك الكرسي ما بيعرف قديش شغلنا صعب، وخاصة لما بتخسر رفقاتك بالسلاح يلي هن تحت أمرك. أخي، كيف قدرت تتحمل؟ لما خسرت أول رجالي النار بلشت تشعل بقلبي، وبعد هيك كل ما كنت أخسر واحد من الشباب النار صارت تكبر. لحتى نقدر نحقق أهدافنا مجبورين نحترق من جوا، ما عنا خيار. بالنسبة إلي السبب الوحيد يلي عم يخليني أتنفس هو إني ضل عايش لأخذ بتارون. وأنا بوعدك إنك رح تاخد بتارك، بس رح أوعدك بشي تاني، إنه لما تاخد بتارك قلبك ما رح يهدى ونارك ما رح تنطفي. ما عم بقدر فكر بأي شي تاني غير الانتقام. إذا بتتحرك وانت بهالحالة النفسية رح تخسر حبايب كتير عاكف. لذلك نحن دائما مناخد تارنا ونحن عم نحقق أهدافنا، وإلا غضبك رح يعمي عيونك. بس أنا حاليا ما عاد فيني أطلع بوش البقية. شلون بدك ياني كمل بالقيادة قبل ما أخذ بتارون؟ إذا هنن كل ما اطلعوا عليك شافوا على وشك القوة وعنفوان الانتقام بكل لحظة، صدقني وقتها رح يطيعوك يا عاكف. أختي، شو مانك جاية؟ تفضلي. شو شايفتك لابسة؟ بدي اطلع. أختي وشك أصفر كتير، ارتاحي اليوم. بدنا نطالع ماما نازك من المشفى ولازم كون جنبهم اليوم. ما بعتقد وقفتك جنبهم وانتي بهالحالة رح تفيدهم. شوفتهم رح تخليني اتحسن شوي. لساتك مصرة ما تخبريني شو في؟ إسراء بترجاكي. ماشي ماشي، ما قلت شي، لكن افطري وبعدين اطلعي. اسلموا حبيبتي، بس مو جاي على بالي. على القليلة اشربي هالكاسة، ما رح اتركك تطلعي هيك. يلا. لا كلياتها. ايه اشربيها بقى. وصلك أمر مني بالانسحاب. أنت كيف تخالف أوامري بويرس؟ سيدي أنا كان عندي فرصة أخلص عليهم كلهم. طيب هي أنت ما نفذت الأوامر، قدرت تخلص عليهم؟ لو الطيار اللي معي ما تلبك كان هلأ ما بقي شيء اسمه KGT بنوب. في عنا مروحية أمريكية سقطت على الأراضي التركية بويرس. بدي إياكم تروحوا تهتموا بالموضوع فوراً. سيدي أنا عملت كل الإجراءات اللازمة،
لسه في عنا لهلأ نفوذ بالاستخبارات. رجالنا يلي بالاستخبارات بلغونا انه يلي بالكي جي تي همهم يغطوا على الخسارة تبعهم. يعني مثل ما انا ورجالي منقدر نعمل بالوقت يلي بدنا اياه أنشطة استفزازية بالبلد وحالات شغب بالمناطق يلي الوسط الاجتماعي فيها مختلف، منقدر بنفس الوقت نسيطر على الأزمات. مراد من هلا ورايح هو اللي رح يتخذ هي القرارات، وانتو يلي عليكم تنفذوا. وصلتكم معلومات عن سرب أنسال شريك مراد بيك؟ أنا بملك المعلومات اللازمة، وعندي علم بكل الأعمال يلي قام فيها مراد مع الروس والعراقيين. بس ما فينا نقول سرب أنسال في له سمعة طيبة كتير ضمن الوسط التجاري ومؤسسات الدولة، لهيك يمكن يشوه سمعة مراد بيك. أنا بحب الرجال الوسخين متى، لأنه ما بيعود عنا أي مشكلة لما نشيل العيوب تبعهم. انتو مهمتكم تنظفوه لسارب لحتى يحط الطاعة على مراد. والله حرام، هالشباب بأول عمرهم. إذا عاكف ضل يتصرف من راسه بهذا الشكل رح يخسر رجاله كلهم. بس هدول ما رجال عاكف، هدول شباب واهبين حياتهم لهالبلد، وعاكف ما بيفرق عنهم أي شيء، وشو ما بيأمروا رئيس الهيئة الولد عم يروح ينفذ. ايه حلو، معناتها الرئيس غلطان. إذا مو عاجبك يا كايتان فيك تروح تقتله. يا ترى الرئيس الجديد بيكون سامحني معلم؟ أنا ما رح جاوبك، برأيي اسأل هالسؤال لنائبه. بوسات، نحن لازم نسانده لعاكف. شو بدنا نساوي معلم؟ برأيي خليك هالفترة واقف جنبه. وأنا شو إلي شغل معهم؟ رح يضموني للكي جي تي؟ مو هن بيقرروا، أنا بقرر. حظك حلو بوسات، هي إجتك ترفيعة. من هلأ محل ما بيكون عاكف أنت بتكون، ما رح تفارقه لحظة. يعني أنت قصدت تقلي الحق عاكف وخبرني كل شي عنه؟ معلم، هي شغلة الفسفسة ما بتزبط معي. أنا ما قلت هيك شي بنوب. شغلة الفسفسة بتنطلب من الخونة. شو معناك شايف؟ عاكف عم يدمر حاله وعم يدمر الكي جي تي معه. معلم في تحت أمره رجال كتير. الولد ما بيكون له وش يتطلع فيهم، وهلأ بيكون عم يتهرب منه. يعني أكيد رح يروح ينفجر بشي محل، لازم تكون جنبه على القليلة لحتى يا أما تهديه، يا أما إذا لقيت ما في أمل فساعتها على الأقل خفف أضرار قد ما فيك. عم تفهم؟